حنا وصلنا اخوان، هنا راه من هنا كانوا كيهبطوا ليهم الماكله. دابا راه الحصه الخوت كان تحت، حنا غنهبطوا ليه دابا. السلام عليكم، السلام عليكم. خلينا عليكم قبيله من هنا الخوت، راه من هنا كانوا كيهبطوا لهم الماكله. ديما الاخوان الواحد يرد البال ديالو هنايا. الاخوان شوف هاد البلاصه هادي كي دايره، بلاصه راه خطر الخوت، وهادشي راه مع قديم الاخوان راه خطر. شوف حنايا علاش كنتمشى، راه من هنا غير الواد ومن هنا راه ما كاين والو. الواحد ديما يرد البال الاخوان في هاد البلايص هادو. فوالا منظر كي داير، دوك الدروج راه كيهبطوك حتى للواد هادوك. والله الا الدوخه جاتني هاد، كاينه الحراره. راه هاد الدنيا زوينه هنايا، راه موالفه تكون عامره القضيه، ما اليوم ما عرفت كيفاش، اليوم ما عرفت كيفاش وصافي. نحطو هادو هنايا تنجيو نحطوهم هنا. طلعو في هاد الدروج، الشلوخ هادو راه صحيح. إيه بسم الله، والله ما صحيحة الخوت كتزعزع. كاين الحمام هنا الخوت. واو ملي عاد شوف مشيت لابس سبرديلة، كنت باغي نمشي لهيه، لكن الخوت سبرديلة دايرة لابس غير الصابون كيزلق اصاحبي، والله الا كيزلق. شوف بنادم فين كيدخل اصاحبي، كيغامر براسو، كيدخل هنايا كيبقاو يكتبوا هاد الحيط. فوالا بلاصه هادشي راه من العود الاخوان، هادشي راه ما صحيحش. شو من دزنا مالنا، كنا لهين جايين ودزنا سخفش. شي الخوت شحال المسافة باش بعيدة بالأرض، راه واحد المسافة. خويا المهدي كي جاتك خويا راه حلاوتها زوينة. ولكن راه ما عندكش الشارج، راه ما زويناش. ياك ولا لا؟ ساليت تليفون الشارج. كي جاتك المنطقة؟ والله حتى أحسن بلاصة أقسم بالله، راحت البال أصاحبي. ياك ولا لا؟ شي عندنا في دكالة وما عارفينوش. والله ما عارفينو والله. شو ديك ليه، شو ديك غنمشيو لها إن شاء الله. أول مرة غتجي هنا؟ أول مرة. يلا. غنمشيو دابا لهاديك البلاصة، ديك المغارة، نشوفو واش فيها. على بركة الله. وهنا راه من هنا كانوا كيهبطوا ليهم الماكلة. هذا راه الحبس الخوت كان تحت، حنا غنهبطوا ليه دابا. شتي من هنا ما كانوا كيهبطوا لهم الماكل. كاينين 1 2 3 4 5 6، كاينين 6. حنا غنهبطو دابا، نهبطو لتحت فين كان الحبس. شو البلاصة كبيرة. نمشيو نهبطو لتحت دابا. انتوما الخوت هادو راه كاملين كان الحبس هنايا. هادشي كامل غنهودو ليه ان شاء الله. هادشي غير الخوت راه مصنوعة من الخشب. نمشيو للباب كاين لهيه. هادي هي الهبطة. هذا هو الباب الخوت. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. بسم الله. السلام عليكم. من كنا كنطلعوا الخوت فوق. السلام عليكم. واو على برودة الخوت كاين هنايا. السلام عليكم. هذا هو السجن، هذا الخوت، هذا هو السجن. اش كاين هنايا؟ السلام عليكم. اكتشفوا البلاصة، كنا كنطلو من هنا قبيلاش. لأن راه كانوا كيطلعوا على صحابهم من هنايا، كانوا كيطلعوا على صحابهم من هنا. طلينا عليكم قبيلة من هنا الخوت، راه من هنا كانوا كيهبطوا لي من الماكل. المهدي الدنيا باردة هنا اخويا. ها؟ ياس بزاف الحرارة برا. نكتشفوا هاد البلايصه الخوت تبارك الله. كانوا حاطين الشمع هنا، شي واحد كان كيبات هنا. كاين واحد البرود على الخوت، عرفتي راسي شوك عليا. السلام عليكم. شوف الحيط هذا كي داير الخوت. قديم هادشي، قديم بزاف. ديك اللي كانوا هنا ساكن بعضين، ما عندك من تهرب اصاحبي، والله الا ما عندك من تهرب. واه كانت عندهم البرودة هادو مساكن السجناء المد. غنمشيو نشوفو هاد البلاصة هنايا. راه كانوا كيحطوا الشمع الخوت باش يضويو في الليل، كانوا كيحطوا شمعة هنايا، شمعة هنا، شمعة هنا، شمعة هنا، شمعة هنا، باش يطلع، باش يعطيهم الضو. شتي دابا نخرجوا الخوت نمشيو للمسجد نكتشفو حتى هو. هادشي راه قديم، هادشي راه قديم الخوت. الحرارة وكاين البرودة لداخل، كاين واحد البرد زوينة. طلعاش اصاحبي. دابا فين كنا الخوت؟ كنا تحت لهيه، كنا لهينا. نهزو الحوايج ديالنا خلينا هنا، كاينش اللي قرب لهم. نمشيو دابا نكتشفو المسجد. دخل دابا للمسجد. بسم الله. جينا للمسجد الخوت، الجامع هو هذا. الصراحة واو تبارك الله. هنا واقيلا فين كان كيصلي ديال كنصلي بهم الإمام. السلام عليكم. هادي شوية مزمومة، هادي ماشي بحال الأخرى باردة. الجامع راه كان كبير. بحال شكل ديال l'auberge هذا الخوت. شوفوا هاد الباب هذا فين كيخرج. السلام عليكم. ما كاين والو هنا. شوفوا هاد سدو هادي يا معلم. كاين شي لعيبة هنايا دخلوا لها. السلام عليكم. السلام عليكم. شي ماشي غادي لينا. السلام عليكم. احنا فين جينا الخوت؟ نوريكم حاجة بحاجة. السلام عليكم. ترى باقي هادشي، واو ترى باقي هادشي غادي بينا الخوت. احنا دابا صافي، حنا ولا حنا دابا راه عاد الصومعة. شو داك البريس ندخل. بالسلامة. صافي حد هنا ما كاين والو. حنا طلعنا عاد الصومعة الخوت. شفتوها؟ نهبطو هنا. مهدي اجي تشوف. ولا بلا الله تضيق. شوف من طلعت. والله الا مريض الخوت ومقاتل مع هاد البيت. المهدي فين كتشوفني؟ انا رجع. انا وطلع تشوف واحد بلاصة واعرة. هو المهدي شي داير داس. اجي دخل. اجي دخل هنا. انا كنسحب مسدود هاد البلاصة. الساعة طلعت حتى الصومعه. مهدي ودابا الاخوان حنا جينا للسطح ديال الجامع. كما كتشوفوا هذا هو l'auberge ديال الجامع هنايا، وهي الصومعه كما كتشوفوا. دور لهم اخويا الصومعه شوفوا. وهاد الجامع الخوت راه قديم، راه قديم بزاف الخوت، راه ما عنده تاريخ قديم، راه 700 عام والفوق الخوت. وراه هنا فين كانوا كيصليو الناس الخوت كما كتشوفوا. اخوان راه غنهودو دابا لهاد هادي ما عرفت شنو هي هادي، واش شي سيد ولا ما عرفت شنو هو، حتى هو غنهودو ليه. نهبطو ليه دابا. المهم الاخوان دابا راه غنهبطو لهاد السيد هذا ولا ما عرفت شنو هو، غنهبطو ليه دابا الاخوان. دابا ندخلو للضريح الخوت. السلام عليكم. السلام عليكم. ها هو كما كتشوفوا تاريخ الخوت راه قديم، غارقة هادي طويلة. قديم هادشي الخوت، قديم صراحة الخوت هادشي. هادشي راه كامل مصنوعة من الخشب، كاملة من الخشب، من الخشب كامل. شوف هاد الساريات راه من الخشب، هما اللي كانوا كيعتمدوا على الخشب شحال هادي. شوف هاديك الدويره اللي كتدخل الضوء، راه باردة الخوت هنا. ونتلاقاو في فيديو جديد الخوت. الا كنا غنزيدو في الفيديو راه هاد اللقطة غتكون هي الاخر ان شاء الله. وتحياتي لكم.